ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. مكمله معاكم سلسله فيديوهاتنا لشهر رمضان. اللهم بلغنا رمضان. قبل ما نبدا الجوله ونقول احنا فين، لايك بقى وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس يوصلكم كل فيديوهاتنا. الحله الفخار دي عامله كام؟ عامله حله يا فندم. دي الحله دي بتتباع ب 120، احنا بنبيعها ب 100 جنيه عين وفرن. ده درجه اولى، ده فخار درجه اولى. درجه اولى تمام. ده بيتباع بره غالي جدا. في عندي التقليب برضو نفس الشكل، اوريهولك برضه اوريهولك، بس بكام اقل من الفخار؟ جوده اقل، الكواليتي بتاعه زي كده. بصوا عشان نعرف الناس الفرق. ده 3 قطع نفس الشكل اهو، نفس الشكل، بس الطينه بتاعت ده مختلفه. بص ده ده ب 25 والطقم ب 100، 3 قطع. تمام. ده تقليد وده اصل. طب يعرفوه ازاي بقى الناس؟ الملمس بتاعه، الكواليتي، النعوميه، بس بيبقى من جوه لون ومن بره لون، بيبقى تقليد. بس الزبون ما يعرفش بالظبط. بس احنا بنعرف الزبون. طب والطقم التصاعد؟ والطقم ده برضه تقليد، دي 100 جنيه 3 قطع. عندك الصغيره دي اصلي 35 جنيه. دي بتبقى حلوه قوي برضه. الكواليتي بتاعها عالي، يعني ميديا دي ميديا خالص. عندك الشغل ده برضه نضيف جدا. ده حاجات عاليه دي. ده عامل كام؟ ده انا بعمله السنه دي بس ب 85 جنيه. تمام. وعندك دي الحاله دي الكبيره دي ليها غطا بس حتى على النار، بس دي من غير غطا. بنبيعها برضه قريبه يعني. كام؟ انا ببيعها بغطاها 250، من غير غطا ب 200 جنيه. طب والطاسه الكبيره؟ والشغل ده بتاعنا بقى، ده مختوم، ده ايه اند ام دوت وعليه الاسد، ده بتاعنا احنا بقى. ده البراند بتاعتنا. ده بتاعنا البراند بتاعنا علي متولي. ده كام؟ ده ب 85 برضه. دي مباخر شكلها حلو برضه رمضان. فواحه شكلها حلوه قوي. دي فواحه، ودي قلايه برضه بتتحط على العين مباشر. دي عامله كام؟ دي ب 120 جنيه. في عندك السرير بتاعتنا دي برضه. ده الشغل بتاعكم انتوا اهو. عليه اللوجو بتاعي. ايه اند ام برضه الاسد. ده شغلنا. ده عامل كام؟ دي برضه ب 85. تمام. دي بقى دي قريبه برضه من الاصلي، يعني اصلي كواليتي مثلا نقول 80%. ماشي. دي ب 60 جنيه. دي دماسه؟ دي بقى حله اساسا، حله بس احنا عاملينها بشكل دماسه. تمام. في عندك الطقم هو ب 100 جنيه اهو، بصي نفس الشكل ازاي، يعني لو اتحط في وسطيهم مش هنعرف نطلعه غير محدش يعرف يطلعه على صح، اللي عنده ضمير النهارده، اللي عنده ايه؟ ضمير هو اللي انا حاطه في وسطيهم وبقول عليه ب 100 جنيه. اللي في دي ب 150 جنيه. دي الاصلي بقى. ده اصلي تمام. وعندك التابوت ده برده حاجه جامده جدا. ده تابوت، ده تابوت زي ما انت شايفه كده بتاع الفرخه. ده بتاع الفرخه. واللي جنبيه برده اللي فوق. بتسمينه ده عشان بتتدفن فيه. تمام. واللي فوق دي برده الحله الكبيره اللي انت شايفاها فوق، الحله دي برده ب 250 زي التابوت. وعندك الابريق السحري ده. ده الشغل بقى الترندي ده. ده ترند بقى، ده الابريق ده بيتملي من ورا كده. خلاص، ما بيتسدش. ما بيتسدش؟ لا ما بيتسدش، يعني زي ما انت شايفه كده. هو ما تسدش اهو قدامك اهو مباشر. ما تسدش، الميه جوه على كده. تعملي كده وتصبي براحتك. ده ما بيتسدش، ده الترند بتاعنا. دي الفكره الجديده. ده عامل كام ده؟ ده ب 160 جنيه. تمام. والعدد محدود برضه. من الحاجه من الشغل ده؟ من ده في قله كمان اهي. دي في قله برضه بغطا، بطبق ب 90 جنيه بغطاها بالطبق بتاعها. تمام. الطبق بتاعها كده برضه، هو زي كده. اوريها لك برضه حاجه. تمام. دي ليها طبق نفس الخامه. طب والطاجين ده؟ وده طاجين برضه. ده عامل كام؟ ده بنبيعه قريب برضه في السعر. انا ببيع الكبير ده ب 130 جنيه. والصغير ده الاكبر اغوى؟ ده ب 120. ده ب 120. طب والزير؟ والزير عندك الكولمان دوت. ده في كولمان ده، احنا ده تطور. خليهم لك هنا ب 100 جنيه. الكولمان ده ب 100 جنيه. وعندك الزير بالحامل بالقعده كله ده ب 150 جنيه. زير كبير بالقعده بتاعته ب 150. معيش فكه ما هو احلى ميه تشرب منه. دي ميه مفرطله، احلى ميه تشغل الكلى عشان تبقى عارفه، وبتدي البني ادم طاقه باور، تشغل الكلى. حلو الكلام؟ فيهاش بقى لا بلاستيك ولا فيها الكلام ده كله. وبعدين بتشربي ميه حيه في الاول والاخر، ميه حيه. الميه ما بتخش في الزير بتحيا. طيب والبراد ده بقى عامل كام؟ ده البراد ده بيبقى ب 110. ده ب 110. حط على العين مباشر. حط على العين. حط على العين مباشر اصلي. ده اصلي.
وعندك الطقم الثلاثه ده اللي فوق ده ب 220 جنيه. دول الثلاثه على بعض ب 120 220. تمام. طب والشكل اللي عليه بقى الرسومات الشكل اللي عليه الرسمه دوت الطقم ده ب 250. ده عامل 250. تمام. طقم الشاي بقى والسبرتايه. طقم شاي ربارات سكريه ولبانه واربع فناجيل ب 150 جنيه. وطقم القهوه ب 110. عباره عن قهوه وكوبايتين سبرتايه. سبرتايه فنجانين كنكه. قهوه ايه دي اللي جبتها منين دي؟ صح معلش. طب ودي مبخره؟ دي مبخره مغربي. دي عامله كام؟ دي ب 30 جنيه. طلع منها برضه نفس الشكل ده بس تقليد ب 120 جنيه من دول. من ده ب 4 ونص. يعني ب 4 جنيه ونص؟ ب 450. ده طقم تقليده. تمام. والطواجن اللي هي دي الكبيره بقى؟ ده طقم 3 قطع ب 120. ده اصلي برضه؟ يعني مش اصلي قوي عشان اللي بصنعها مع الزبون ما بحبش على العين. صح. لكن الخامه الاصلي بنوع الاصل. ده بقى ايه دي؟ ده مط ساده. ب 5 جنيه. ده يتعمل لزبادي لشهر رمضان. ام علي زبادي كريم كراميلا كب كيك حاجات ديت. برضه وده برضه ب 5 جنيه. عندي ميل شغل نحت الايد ستاره وبتاع ورسم. تمام. في عندك الشغل دوت برضه الشكلات ده ب 10 جنيه برضه نحت بالايد. بس تختلف ده المقاس الاصغر. وفي عندك المقاس ده برضه 3 قطع ب 10 جنيه. ده كده. وعندك الكبير ده ب 5 جنيه بس. وفي عندك حته كده دي كبيره بس عاملينها بتاعت مطعم كبير. بس انا عامل كميه كبيره. دي طواجن بقى الفرد الواحد لو العزومه برضو شكلها حلو قوي وحاجه مناسبه وحاجه حلوه. عندك بقى الاشكال دي كده. ده تقليد التاني بقى. ده تقليد التاني وكبير وحلو وكل حاجه في الفرن و100 وصحي. ب 30 جنيه بس. تمام. ده بقى اللي هو بس ده يخش الفرن لازم يحرقوه الاول. محروق جاهز. ما فيش حاجه مش محروقه. كل ده الكبير ده كده ب 30 جنيه وده ب 25 جنيه وده ب 15 جنيه. ده ب 15 جنيه. جرام وفي منه صينيه. طب ايه الفرق بقى بين البرام والصينيه عشان مش الكل هيعرف؟ الصينيه بتعملي الوش بيتحرق شويه بتحمري. عايزه تعملي وش محمر، عايزه تعملي صواني بطاطس، عايزه تعملي مكرونه بشاميل. تمام. الحاجات دي. في كمان اللي هم المثلثات. ده دول 3 ب 100 جنيه. احنا فين؟ بصوا بقى اهو. مكانكم بقى فين؟ سيدة زينب شارع السد البراني بجوار مسجد السيدة. ده الجامع اهو. بصوا ده المسجد اهو. هم جنب امام تكيه. بصوا التكيه اهي. دي التكيه بتاعت الرحمن اهو. هم موجودين جنبها 24 ساعة. انت 24 ساعة. 24 ساعة لحد أول تاني يوم رمضان. تمام. عايز الكارت تاني؟ لا الكارت اهو. بصوا ده الكارت اهو بقى. تقدروا تاخدوه سكرين شوت اهو عشان تتواصلوا معاهم. وده اللوجو بتاع الشركة بتاعتهم ان هم الشركة المنشأة للحاجة. اهو. لايك بقى وشير، واللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل الجرس يشوف كل فيديوهاتنا.